السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب الفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون هو ديال لي سينونيم ولا المرادفات. إذا كما تشوفوا في الكتاب ديالنا عندنا هذا الدرس هذا ديال ليكسيك ولا لي سينونيم المرادفات. Avant de commencer, à ton avis, pourquoi peut-on utiliser plusieurs mots pour désigner la même chose؟ علاش تنستعملوا بزاف ديال الكلمات باش نقولوا نفس الحوايج؟ بحال اكزومبل كيما عندنا في التالية عندنا جوا كونتونتومون بونور بيان اتر. يعني علاش تنستعملوا بزاف ديال لي مو باش نقولوا نفس الحاجة؟ إذا ممكن نقولوها pour une expression variée باش تكون عندنا une expression variée ولا introduire des nuances ولا pour les niveaux de langue. يعني هادو هما علاش تنستعملو plusieurs mots pour désigner la même chose. بالنسبة للسؤال الثاني قال quel rapport y a-t-il entre ces mots؟ عندنا joie, contentement, bonheur ou bien-être. إذا شنو هو لو رابور اللي بيناتهم؟ Ce sont des mots synonymes. هادو مرادفات ولا des synonymes qui expriment tout un sentiment positif de joie. إذا هما تيعنيونا بأنهم كاملين هذا شعور بوزيتيف ديال الفرح. نمشيو j'observe et j'élabore. نحاولوا نقراو هاد لي دو فراز. La muraille de Chine est un monument célèbre. C'est une construction très impressionnante. إذا كما تشوفوا عندنا célèbre و construction. قالك السؤال الأول quelle est la nature des mots en gras؟ عندنا célèbre construction. إذا célèbre نكتبو célèbre c'est un adjectif qualificatif و construction c'est un nom. بالنسبة للسؤال الثاني قالك remplace chaque mot en gras par un mot équivalent de même nature. إذا غادي نحاولو نعوضو داك célèbre بشي كلمة بحالو و construction شي كلمة بحالها. إذا شنو ممكن نقولو؟ ممكن نقولو la muraille de Chine est un monument إما connu ولا illustre. إذا بجوج صحاحين عوضنا célèbre إما بconnu ولا illustre. La phrase الثانية c'est une داك construction ممكن نعوضوها بإديفيس ولا bâtiment. C'est une édifice ولا c'est une bâtiment très impressionnante. إذا هادو جوج كلمات اللي ممكن نعوضو بهم هاد الكونستركسيون. وكذلك بالنسبة لسيليبر ممكن نعوضوها بكوني و إلوستر، يعني المعنى ما غاديش يتغير. هادو تيتسماو دي سينونيم قلنا. نمشيو دابا للجغوتيا. قالك لي سينونيم سون دي مو كي ابارتيان ا لا ميم ناتور غراماتيكال، تينتميو لنفس لا ناتور غراماتيكال. يعني الا كان عندنا فيرب السينونيم ديالو فيرب، الا كان ادجيكتيف السينونيم ديالو ادجيكتيف، الا كان ادفيرب السينونيم ديالو ادفيرب، الا كان نو السينونيم ديالو نو. اذا et qui ont un sens voisin وعندهم نفس معنى متقارب بحال connaître و savoir des verbes. عندنا malchance و infortune، عندنا beau و joli ce sont des adjectifs وهادوك عندهم des noms وهادوك des verbes. قالك on utilise les synonymes علاش؟ قالك pour éviter les répétitions باش نحيدو داك les répétitions بحال répondre ممكن نقولو répondre و répliquer و rétorquer. وقال لك adapter son langage يعني على حساب à la situation de communication، على حساب انت فين كاين اين لونغاج مع من تتهضر. داكشي علاش تنحاولوا نستعملوا هاد لي سينونيم بحال لا بور تنقولوها في لا لونغ كورونت. اذا كورون. وبالنسبه لا تروي بوبولير ولي فخوا سوتوني. اذا هادو هما لي نيفو د لونغ اللي عندنا كورون بوبولير و سوتوني. كنا شفنا بان لا بور استعملناها في كورون و ولا تخوي استعملناها بوبولير ولي فخوا استعملناها في لا لونغ سوتوني. قالك اكسبريمي دي نيونس بحال ce plat est beau est bon ولا délicieux ولا succulent. اذا هادو sont des synonymes. إذا ندوزو دابا لي زيكزارسيس نشوفو التمرين الأول. قالك recouper ces listes des mots et barre les intrus. إذا عندنا les intrus تما نمشيو عندنا progrès développement essor propriété و croissance. إذا شنو هو لو مو اللي بعيد عليهم؟ إذا هو propriété نضربو عليه. عندنا étinceler rutiler cuire rayonner و briller. إذا كاملين هادوك لو مو لي مو عندهم نفس المعنى ديال بغيي ولا غيوني. اذا شنو هو لو مو اللي بعيد عليهم؟ هو كوير. عندنا agréable sympathique charmant gentil palpable. اذا فينا هو لو مو اللي تم انتروي هو palpable.
نمشيو للتمرين التالي قالك recopie ces phrases et remplace le mot en gras par un synonyme. إذا نحاولو نعوضو داك le mot en gras بسينونيم. C'est difficile d'arriver en haut de la montagne. إذا difficile باش ممكن نعوضوها؟ ممكن نعوضوها إما pénible ولا dur. هاد جوج كلمات بجوج صحاح اللي بغيتو ديرو pénible ولا dur. نمشيو للثانية. Les téléphones portables ne sont pas autorisés dans les salles de musée. إذا autorisé باش نعوضوها permis. Permis. نمشيو لا فراز الثالثة. C'est horrible animal a fait peur aux enfants. horrible باش ممكن نعوضوها بزاف ديال الكلمات. إذا ممكن نقولو abominable, effroyable, terrifiant, atroce, épouvantable. إذا هاد الكلمات هادو ممكن نعوضو بهم داك لو مو horrible. قلنا abominable, effroyable, terrifiant, atroce, épouvantable. نمشيو للكلمة ولا الجملة الرابعة. Ce soir il y a eu un gigantesque orage. إذا gigantesque باش ممكن نعوضوها إما grand ولا gros ولا énorme. الكلمة اللي درتوها صحيحة. نمشيو للتمرين الثالث. قالك étoile dans ton dictionnaire pour classer ces mots de plus faible au plus fort. يعني غادي تمشيو ديكسيونير تاخدوه وباش تشوفوا هاد الكلمات هادو شكون لو بلو فيبل الضعيفة القوية. عندنا مانيفيك وبو وسومبتيو. إذا باش نبداو بالضعيفة هي الأولى. إذا غادي تجينا بو ومانيفيك وعاد سومبتيو. عندنا في لا ليست الثانية عندنا كريي شوشوتي أوغلي. إذا شوشوتي يهضر بشوية، كريي بدا يغوت، أوغلي بدا تيعوي العواء. إذا مشينا بلو فابل حتى لبلو فور. عندنا ادوري و ابريسيي و ايمي. إذا شنو ممكن نقولو ابريسيي و ايمي و ادوري. إذا نمشيو للتمرين الرابع. قالك réécris ces phrases en remplaçant les mots en gras par des synonymes. عندنا il y a trop d'automobiles en ville. automobile باش ممكن نعاودوها d'automobile de voitures. il y a trop de voitures en ville. À qui avez-vous envoyé ce message? ممكن نقولو ce message ولا cette lettre ولا ce mail ولا سو تكستو ولا سو اس ام اس. اذا هذاك سو ميساج ممكن نعوضوهم بهاد الكلمات بربعه اللي درتو صحيحه. كي تروفي لا بيير دو روزيت. اذا تروفي شنو ممكن نعوضوها ديكوفير. nous avons réglé le problème. اذا ريغلي شنو ممكن نقولو ريزولو ولا سوليسيوني. l'équipe du Maroc a remporté le match. اذا remporté شنو باش غادي نعوضوها gagner. Un cambrioleur a dérobé des bijoux. إذا a dérobé باش نعوضوها a volé. Les touristes se sont égarés dans la forêt. égaré باش غادي نعوضوها ممكن نعوضوها ب perdu dans la forêt. إذا هادو هما التمارين اللي كانوا عندنا في هاد الدرس هذا ديال لي سينونيم ولا المرادفات. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الدرس. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.